نبدا نحكي عن الاكسلريشن. اللي منكم مين منكم عامل مشروع ميمز؟ هاي مثلا ميمز اكسلروميتر، اشتغلوا عليه طالبتين السنه الماضيه او الفصل الماضي، اشتغلوا كان مشروع تخرجهم، استعملوه. بعطيني هو تراي اكسل اكسلروميتر، بعطيني اكسلريشن ب 3 اكسيز. هو اي سي من هون، في اي سي، والاي سي في داخلها من الداخل في عليها دايفرام، الدايفرام بيكون معمول من سيليكون ومعمول امبيدنج عليه بيزو الكتريك ترانسديوسر، فبيقدر بعطيني 3 اوتبوتس له 5 كونكشنز، 2 كونكشنز عشان الباور سبلاي، و3 كونكشنز بعطوني اكس وواي وزد. الاكس والواي والزد هذول بيطلعوا بعطوني الاكسلريشن في 3 دايركشنز من هون، او بعطوني. وممكن استعمله كتلت ميتر، حجمه واضح، حجمه صغير جدا، حوالي $28 $30 سعره. وهي من طبعا الادفانسز المهمه اللي صارت في مجال الميمز، انه صرت انا اقدر اعمل بحجم صغير جدا، اعمل من هون يعني مايكرو الكتروميكانيكال سيستمز. هي فكره مايكرو الكتروميكانيكال سيستمز، في الحاله هي عباره عن اكسلروميتر. شوف هلا بس يمشي الفيديو شوي بنشوفه، نبدا في الماده. كتبتم كلهم هذول يا فاطمه؟ ابسط تطبيق للاكسلروميتر عندي ماس، شفناه يمكن في الميجرمنتس، في حد شاف هذا في الميجرمنتس؟ حكينا عنه، عملنا له موديلنج، عملنا موديلنج لهذا السيستم في الميجرمنتس. لو انا عندي ماس، عندي سبرينج هون له كي اس، وعندي دامبر هون لها كي دي. انا بدي اقيس، هدفي اني اقيس اكسلريشن. ايش اللي راح ينشا عندي هون؟ راح ينشا عندي ديسبيسمنت. لو انا مسكت هذا واثرت عليه بفورس معينه، اثرت عليه باكسلريشن معينه، راح يصير في ديسبيسمنت لهاي الماس اللي موجوده هون بمقدار اكس او بمقدار دي. هذه الديسبيسمنت في ارتباط بينها وبين الاكسلريشن. بس انا ايش مشكلتي هون؟ اذا كنت قريب جدا للريزونانت فريكونسي تبع هذا، شو راح يصير؟ راح يضل يعمل اوسيليشن، طبعا ما بنفعني. واذا كان في دامبنج كثير مش راح يعمل كفايه، اذا ما تكون في كفايه، فبدي احاول الاقي قيمه مناسبه بحيث انها تعطيني ديسبيسمنت مناسبه. نفترض انه عندي الدايركشن اوف اكسلريشن بدي اقيسها، بدي اعتبره بوزيتيف بهذا الدايركشن، دايركشن اوف اكسلريشن، راح اسميه هذا هون ايه. لو عندي فورس خارجيه مأثره على هذا الجسم، بقدر اعبر عن هاي الفورس الخارجيه، يعني فورس اكسترنال، بدي اعبر عنها او اعملها اكسبريشن كانها ام في اي. صار عندي الفورس الخارجيه اللي اثرت على الجسم، على هذا الجسم، ايش راح اطرح منها؟ راح اطرح منها الفورس اللي موجوده هون والفورس اللي موجوده هون. يعني هاي اذا بدي اسميها فورس كانها اكسترنال، قبل ما تقدر تاثر على هذا الجسم اف، مش عندي سم اوف اف بيساوي اي في سم اوف ام، بدي اطرح منها الفورس تبعت السبرينج والفورس تبعت الدامبر، هاي بتساوي الماس هون في الاكسلريشن، او اذا بدي اعتبرها هذه هون اكس دبل دوت، اذا هذا الديسبيسمنت. الفورس اللي في السبرينج مع ايش بتتناسب؟ مع الديسبيسمنت. والفورس اللي في الدامبر مع ايش بتتناسب؟ مع الفيلوسيتي. صارت عندي هذه اكس دوت من هون في كي دي ناقص اكس في كي اس ناقص اف اكس الخارجيه، بامكاني اعبر عنها كانها ام في، يعني كانها اللي موجوده الخارجيه، هذا بيساوي ام في اكس دبل دوت. لاحظ الانبوت لهذا السيستم ايش راح يكون؟ فورس، او يعني اذا ام كونستنت راح يكون اكسلريشن، والاوتبوت لهذا السيستم راح يكون ديسبيسمنت. يعني الانبوت عندي راح يكون A اوف اس، والاوتبوت راح يكون X اوف اس. اذا بنقل هذول التو تيرمز هذول بنقلهم الجهه الثانيه، صار عندي ام اي، خلصنا هنا وايد خلصنا، صار عندي هاي ام اكس دبل دوت زائد كي دي اكس دوت زائد كي اكس، اكس تساوي ام في اي
اذا اخذت اللابلاس ترانسفورم صار عندي ام اي اس بتساوي ام سكوير اكس اس زائد كي دي اس اكس اس زائد كي اس اكس اوف اس. نطلع اكس اوف اس برا، بقسم اي اس على اكس اوف اس صار عندي اكس اوف اس كانها هي كيو اوف تي، بي اوف تي بتساوي ام ام اس سكوير زائد كي دي اس زائد كي اس بقسم المقام والبسط على كي اس، بصير عندي ام على كي اس. هاي ستيدي ستيت سنسيتيفيتي ام على كي اس اس سكوير كي دي على كي اس زائد 1. صار عندي steady state sensitivity K بتساوي M على KS. يعني شو يعني steady state sensitivity في الحالة هاي؟ يعني لو أنا عرضت هذا السيستم لأكسلريشن معينة مقدارها A وظلت هاي الأكسلريشن كونستنت لفترة طويلة لحد ما ترانزيت ريسبونس من هون سيتل داون، لحد ما ترانزيت ريسبونس هدي وسيتل داون، راح يكون في عندي علاقة معينة ما بين اكس الديسبليسمنت اللي بشوفها في هذه الماس والاكسلريشن اللي مأثر عليها من الخارج، قيمتها او العلاقة ما بين الاثنين راح تكون بتعتمد على ام وبتعتمد على كي اس، واللي هو ات ميكس سنس. مضبوط؟ الدامبر هو ما راح تأثر علي، راح يكون في عندي يصير في ديسبليسمنت في الزنبرك، الديسبليسمنت هذا في الزنبرك بيعتمد على الماس وبيعتمد فاعطاني فورس، فبعمل ديسبليسمنت في هذا الزنبرك، يعني هذا الماس هاي راح تتحرك من مكانها الاصلي قيمه معينه لمكان معين، يعني ديسبليسمنت معينه، هاي الديسبليسمنت قيمتها اكس وعلاقتها الكي اللي داخله من الخارج بتعتمد على ام على كي اس. هاي معنى ستيدي ستيت سنسيتيفيتي. بس انا عندي هون في عندي ريزونانت فريكونسي، بدي احاول ايش اعمل؟ اتجنب الريزونانت فريكونسي. الريزونانت فريكونسي شو بتساوي؟ 1 على اوميجا تساوي ام على كي اس، اذا اوميجا ان بتساوي سكوير روت اوف كي اس على ام. اذا هاي بس تعتمد على السبرينج والماس، وزي بعدين تطلع معي من القيم اللي موجوده، شايف اللي هي الدامبنج اللي موجوده. الدامبنج عاده بدي احاول يكون، تذكر قديش كنا بنحاول دائما الدامبنج اوصل لمرحله زي ده 0.7 بتعطيني بالانس ما بين الترانزينت ريسبونس والاوفر شوت والايرورز اللي بتصير عندي، تعطيني اي زيتها بتساوي كي دي على 2 سكوير روت اوف ام كي اس، اوميجا حطينا كانت لنا كي اس على ام، وعندي هون الترانزيت ريسبونس. كل معظم مبدا الاكسلروميترز بشكل عام مبني على هذا الاساس، انه انا عندي ماس، الماس بصير في لها ديسبيسمنت، الديسبيسمنت هاي في علاقه بينها وبين الاكسلريشن الخارجيه اللي عم بتاثر علي. هذه الديسبيسمنت من هون او كل السيستم لازم يكون في عندي نوع من الدامبنج. الدامبنج بعمله عن طريق فلويد، فيسكوس فلويد. الفيسكوسيتي ليش لازم يكون فيسكوس فلويد؟ او ليش الدامبنج هون لازم يكون فيسكوس فلويد؟ لانه ايش الافتراض اللي احنا فرضناه في اشتقاق المعادله؟ في دامبنج. هذا الدامبنج من هون او هذا الكاركترستيك من هون، الدامبنج هي فيسكوس، يعني هذا الفريكشن هون هو فيسكوس مش كولوم، كولوم فريكشن، فيسكوس فريكشن بتزيد مع زياده السرعه. يعني تذكروا حكينا لو انا عندي بليت، لو عندي ليكويد هون والليكويد
الفلويد هذا جبت انا بليت، والبليت صرت احركها بسرعه معينه في هذا الفيسكوس فلويد من هون. الفورس اللي بتواجهني اللي بتقاومني هي الفيسكوس فريكشن، والفيسكوس فريكشن هاي بتعتمد على السرعه، في ارتباط بينها وبين السرعه. او الدامبر هاي، اذا انا جبت دامبر حطيت في داخلها بليت، والبليت هاي حطيت فيها فتحات وصرت اسحبها بسرعه معينه، كل ما زدت السرعه راح تزيد الفورس. لما بوقف ما فيش عندي ستورد انرجي، الانرجي وين راحت؟ صار لها ديسيبيشن على شكل حراره في الفلويد هذا اللي موجود. دكتور شو الكولوم فريكشن؟ ايش الفرق بين الكولوم فريكشن والفيسكس فريكشن؟ الكولوم فريكشن هي الفريكشن اللي احنا بنعرفها اللي دائما نتعامل معها من المدرسه، اللي هي شو هي؟ ما بتعتمدش على السرعه، مش سبيد ديبندنت. يعني الفريكشن نوعين، او اذا بدنا نسميها فريكشن النوع الثاني. في عندي كولوم فريكشن، كولوم فريكشن ايش بتناسب الفريكشنال فورس؟ ميو في الاف نورمال. عندي نورمال عماله بتغطي التو سيرفيس على بعض، والمفروض هاي اندبندنت اوف سبيد. الفيسكس فريكشن تتناسب اللي هي كي دي، يعني بتتناسب مع السرعه بروبورشنال تو في. الفيسكس فريكشن هي اللي بشوفها اذا كان عندي زي شيء معين عماله بيمشي في لفته. مين عم بيشتغل على الفيسكوستي؟ نعم. كي دي بتزيد مع السرعه ولا بتقل؟ لما تزيد السرعه بتقل كي دي صح؟ كي دي ثابته. كي دي كونستنت. كي دي بتعتمد على شكل البليت هاي والعلاقات اللي بينها وبين السيستم اللي موجود هون. الكي دي كونستنت. الفورس اللي راح تزيد كل ما زادت السرعه، مش هيك؟ كل ما زادت السرعه تزيد الفورس. نعم. الدامبنج ريشيو ايش لازم تكون؟ عندي 2 زيتا على اوميجا ان شو بتساوي؟ كي دي على كي اس، مضبوط؟ هذا الترم شو بيساوي؟ معامل اس دائما شو بيساوي في هذا الفورم؟ عندي 2 زيتا على اوميجا ان شو بتساوي؟ كي دي على كي اس. عوض محل اوميجا ان قيمتها، قديش قيمتها كانت؟ اذا عوضتها المفروض يطلع معك الترم هذا. يعني 2 بتروح هون، اوميجا ان بدي اطلعها هون ان اوميجا ان كي اس على ان. بصير معي جذر كي اس موجود هون وكي اس موجوده هون. مضبوط؟ وين كانت المعادله؟ وين جذر تحت؟ بضلها برا. صح. اثنين بضلها برا، بضلوا يدخلوا جوا تحت الجذر. خلينا نشوف اذا بقدر افرجيكم هاد، او خليه لا يخلص، خليه يخلص بكون قطعنا كمان ماده. This is a gyroscope. It consists of a metal wheel mounted on an axle. The wheel and axle spin freely, secured in a metal frame. This simple device can behave in the most unexpected ways. The components of this simple mechanism are obvious, and it doesn't seem to have any special capabilities. Try to stand it on end and it falls over. Try to suspend it like this and it drops. Apparently it can't defy gravity. But spin the wheel and all that changes. A string provides a simple method to spin the wheel.
first thing I notice about the spinning gyroscope is that it resists attempts to change its position. A resistive force appears when I attempt to tilt or rotate the gyro. Now when I stand it on the tabletop, it stays vertical. The spinning wheel is creating a force that holds the gyroscope upright. When the wheel stops, the force disappears and the gyroscope falls. Incredibly, this force will support the gyroscope like this. It appears to be levitating. A spinning gyroscope will balance on a string. You can even lift the gyroscope with a string looped around one end. المشكلة اللي هذا كله مش نازل. ايش المبدأ هون اللي بنعتمد عليه؟ conservation of momentum. الفكرة اللي موجودة هون هي نفس الفكرة اللي موجودة في المومنتم الخطي. إذا عندي مومنتم خطي عندي M في V conservation of momentum before and after أي تغير، إذا حتى يصير في عندي تغير. يعني لو عندي كتلة ماشي بخط مستقيم بسرعة معينة B بدي اعرضها لقوه معينه حتى تتحرك عن المسار هذا تتغير المومنتم اللي موجوده فيها. ايش بقابل ام بالروتيشنال؟ قابل في بالروتيشنال اوميجا، فنفس الشيء عندي هون كونزرفيشن للروتيشنال مومنتم. هلا فكره الجايروسكوب وين نستخدمها؟ انا بنزل لكم اللينك تبعت هاي بتشوفوها، بتشوفوا الفيديو كامل. ما بعرفش ليش هلا قرر يوقف. استخدام الجايروسكوب انه انا لو كنت عملت روتيشن لهذه الويل على سرعه معينه وتركتها في بوزيشن معين راح تضلها في هذا البوزيشن حتى لو تحرك الشيء اللي هي موجوده فيه. هلا استخدامهم مثلا بستخدمه بطياره، لو عندي انا طياره وركبت فيها الجايروسكوب، والجايروسكوب الاورينتيشن تبعه كان هذا الاورينتيشن مثلا لما بديت من الارض. لو تحركت الطياره بهذا الاتجاه وكان هذا فري انه يضل في مكان معين، ايش اللي راح يعطيني؟ يعني شو صار كانه ايش؟ كانه تلت متر، كانه عم بعطيني تلتنج، يعني بقول لي قديش انا تلتد، قديش التلتنج تبعي اللي موجود. طبعا انا بامكاني استخدم واحد يعطيني في اكسس وواحد يعطيني في اكسس ثاني. يعني واحد بعطيني اكسس ليفت رايت مثلا، واحد بعطيني فرونت، وهذا المبدا لحد هلا موجود في كثير من الطيارات، طيارات الهليكوبتر والطيارات العاديه، مبدا الجايروسكوب. هذا مش اكسلروميتر بمعنى هو اكثر منه تلت متر، شيء عماله بيحافظ على الاورينتيشن الاصلي، لاني انا لما بكون داخل الطياره ضاع من الاورينتيشن الاصلي. هذا ما اظنش انه يكمل لانه عماله بنزل بسرعه واطيه، فرح اطفيه. نعم كيف بضل يتحرك؟ كيف بضل يلف؟ هلا كيف بده يضل يلف؟ ايش راح يصير فيه في النهايه؟ بدك انت تزوده بمصدر يضل يحركه. يعني لو موتور مثلا او شيء معين بضل يحركه باستمرار يضل محافظ على سرعته الاصليه. اذا قدرت تخليه يضل محافظ على سرعته الاصليه معناها اعطاني وهذا هو استخدامات ثلث متر. فاحنا هون لما بنحكي عن الاكسلروميترز ممكن يكون في عندي ثلث متر، مرات بنسميه انكلينوميتر، وفي عندي منه كمان بكون 3 اكسس. هذا اللي انتم بتشوفوه هلا اللي معكم الميمز ممكن استعمله كمان كثلث متر او انكلينوميتر. طبعا انا عندي الاكسلروميتر نفسه اللي حكينا عنه. الاكسلروميتر رح يعطيني اكسلريشن، الثلث متر الكيلومتر رح يعطيني قديش الانكلينيشن اللي انا موجود. هناخذ حضور وغياب بس ما تطلعوا. في حد هون معه تليفون رشا؟ كان المفروض عندنا امتحان تعويض اذا بتحكي معه انه الامتحان تاجل الاسبوع الجاي، نفس الوقت الاسبوع الجاي الساعه 3. احمد ابو حمور. نعم. غندور هون، وين غندور؟ احمد ابراهيم يوسف احمد علي. نعم. عمر زكارني. يوسف الزويري. طارق بطشون. وين طارق يا فرح؟ بسام زياده. عبد الكريم قرمان. قصي العرموطي.
بدر؟ نعم. عبد الله السختيان؟ وين عبد الله؟ عمر كمال؟ حمزة الحوامدة؟ نعم. رامي الدريني؟ عارف رياض؟ محمد نصر؟ محمد نصر؟ طارق ابو سنينه؟ احمد ابو جاجه؟ واللي طلع مين اللي طلع؟ عمر عابدين؟ عمر عابدين؟ محمد ملحم؟ احمد نور؟ ادهم؟ اسامه عوض؟ امل رياحي؟ وين امل؟ بس علوا صوتك اللي بيحكي انا. انس الحمد؟ نعم. اياس القيسي؟ نعم. بشار؟ بشرى؟ نعم. بنان؟ حنين؟ نعم. خلف؟ نعم. رزان؟ سكينة؟ عالية؟ وين عالية؟ عبد العزيز عقل؟ عبد العزيز هون؟ بس احكوا يا شباب لاني مش مركز اليوم. خلص. عبد الرزاق؟ فادي عليوي؟ فرح؟ لارا؟ محمد فراهيد؟ محمد مشالبه؟ نعم. معتز؟ نعم. مهدي عكاوي؟ نعم. مهند عبد العزيز؟ نعم. نبيل مسلم؟ نعم. وليد ايوب؟ نعم. ياسمين؟